إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مفتح الأبواب یا مفتح مفتح الأبواب الابواب، يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب یا مفتح الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا يا مسبب مسبب الاسباب، الأسباب يا مسبب مسبب الأسباب. الاسباب. اللهم يا كافح المهمات يا كافح المهمات يا كافح المهمات يا كافح المهمات. اللهم يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات. اللهم يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض. اللهم يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات. اللهم يا جواد المنعم يا جواد المنعم يا جواد المنعم يا جواد المنعم يا جواد المنعم. اللهم يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات. اللهم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. یا حی یا قیوم. اللهم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام. اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا سيد محي الدين شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ. یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ. یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ. یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ. یا حبیب رحمت شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ. یا حبیب رحمت للعالمین یا حبیب رحمت للعالمین یا حبیب رحمت للعالمین یا حبیب رحمت للعالمین یا حبیب رحمت للعالمین. یا شفیع المذنبین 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 یا شفیع المذنبین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ. درود حاضری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد عین العنایت کنز الحدایت امام الحضرت امین الملائکۃ طراز الخلل ناصر المحلل سلطان طریقت برہان حقیقت زین القیامت شمس الشریعت شفیع الامم یوم القیامت سراج العالمین. اللہ عاصم و جبریل خاتم و براق و مرکب والمعراج سفرہ و سدرۃ المنتہا مقاب قاب قوسین وعدن مطلوب مطلوب مقصود مقصود وجود والمعدود معبود والمعبود رب شمس الضحیٰ بدر الجہا
المصطفى نور الهدى إمام المتقين أصفياء الأصفياء سيدنا محمد مصطفى قبلة العارفين